ابو عراق ضايج اليوم، خيرك؟ حياك الله عبوسي، شلونك يا حبيبي؟ الله يحفظك. انا اقول لك ليش ضايج، تعال يمي. ضايج لان متابعيني اللي على اليوتيوب لا سالوا علي، لا قالوا ليش القضية، صارت عندي فاتحة لا يسالون، صارت هواي امور لا يسالون، يعني مجرد حجمهم مثل ما تقول متابعين حد مال تاير، تحرق بسيارتك يجيك، تدور دوسات يجيك، بغيرها ما يسال عليك. والله عم حقك. النوب تضوجك شنو؟ تضوجك التفاعل مالهم نزل، يعني اذا تنزل فيديو يا طويل العمر، تنزل فيديو يظل ايش قد والله الفيديو؟ يظل تقريبا اسبوع كامل يا الله يوصل ايش قد 900 مو 1000 مشاهده. هاي وحده، فهذا الشيء ما يفيدنا، ان شاء الله احنا طبقنا محتوانا نفسيته وبالدوسات، واخذت لهم جهاز 14 Pro بس للتصوير على اليوتيوب. تمام، وان شاء الله راجع لكم رجعه قوية، بس انتم سووا لي واهس وعيدوا النظام مال التفاعل وانا بخدمتكم. وكلمتنا الشهيرة تقول البيزوز ويقول انا سبيع طالب المناقل شلع قلع من الكبير للصغير، ماشي بعد قلبي اقطع.